جاء في سفر التثنية الإصحاح 4 والخطاب لليهود: إذا كثرت ذريتكم وعمرتم الأرض وعلوتم العلو الأخير وتعاظمت خطاياكم وحاولتم إغاظة الرب، فإني أشهد عليكم هذه السماء وأشهد عليكم هذه الأرض التي تعبرون إليها إلى نهر الأردن، يقصد فلسطين، لعلكم تملكونها. إنكم لن تعيشوا طويلا بل سوف تهلكون وبيد الفتى المنتظر. يقول خالد الراشد: فك الله أسره من سجون آل سعود. سبحان الله، وبنفس النعت الفتى المنتظر، وأقول ونحن نسميه المهدي المنتظر. ثم تأمل في قوله: وعلوتم العلو الأخير. قال سبحانه في القرآن: ولتعلن علوا كبيرا. ثم قال: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم. وأما البشارة التوراتية: إنكم لن تعيشوا طويلا، أي أن إسرائيل ستنتهي قريبا. إن زوال الإفساد الثاني لبني إسرائيل قريبا سيكون على يد المجدد القادم الإمام المهدي عليه السلام، الذي سيهلكهم عند نهر الأردن. وما أشبه هذا النص بحديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لتقاتلن المشركين حتى يقاتل بقيتكم الدجال على نهر الأردن، أنتم شرقيه وهم غربيه. رواه الطبراني والبزار. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر، فيها رجال نصروك وإنهم من خير أنساب وخير عشائر. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر.